تريد سيارة كوري، صيني، ياباني، تعال يمي. شوف السيارات مال الصاله، تقرب لنا. عندنا سيارات البيع بالنقد وبالتقسيط، وهاي عندنا صاله العرض اللي مشمولين بالتقديم يمنا بالاقساط دياله وبغداد. سياراتنا الياباني سازوكي، ونضيف لهن الكورلا الياباني، الصيني البستيون، وايضا عندنا سياراتنا الكوري. الاستلام خلال الكوري خلال 15 يوم ان شاء الله، والصيني والياباني ان شاء الله خلال تقريبا يعني من 60 الى 75 يوم. شوف السيارات، كل سياراتنا مشموله بالضمان. هاي البستيون، هاي ال T 99، سيارتنا ال T 99، هاي شوفنا اياها، ضمان 5 سنوات، صيانة مجانية لمدة سنه، نقصد بها تبديل زيت كامل. ورشتنا ببغداد. ال T 77 ايضا محرك 1500 توربو، قسطها 650. عندي ال B 70، ضمان 5 سنوات، جير تويوتا، محرك الماني، والتسجيل مفتوح دياله وبغداد، قسطها 675. سازوكي سياز، القسط مالتها 550 الف، كفيل موظف مدني، ضمان 5 سنوات. شوفنا سيارة البنات، هاي السيارة للبنات اكثر شيء يحبوها، كلش يحبها البنات. سازوكي بالينو 530 الف، ومتوفره بكل الالوان. سياراتنا رقم بغداد، سياراتنا رقم بغداد. اهلا وسهلا بكم في صاله العرض مالتنا في دياله وبغداد. الصاله في دياله، مشمولين بالتقديم في دياله وبغداد، البيع بالنقد وبالتقسيط. اضافه لهاي السيارات عندي الالنترا اكسنت التوسان، مقدم 3.5 والتسليم خلال 15 يوم. الكوري هونداي، ضمان 3 سنوات او 60 الف كيلومتر. كل سياراتنا رقم بغداد. اهلا وسهلا بكم. الدوام يوميا من 8 الصبح ل 2 الظهر، ومن 4 ل 8 حسب التوقيت الصيفي حاليا. نورتونا، حياكم الله.